Bonjour tout le monde, bonjour chers élèves, dans une nouvelle vidéo qu'on va traiter un nouveau cours pour les élèves du tronc commun. Donc on va traiter. Bonjour chers élèves, dans un nouveau cours pour les élèves du tronc commun. On va maintenant vous proposer le cours qui est très intéressant dans votre programme. Le principe d'Archimède. Donc, concernant le principe d'Archimède ou bien l'équilibre d'un solide semé à deux forces, bien, qu'est-ce qu'on va faire? On va avoir un rappel de cours qui يكون عندنا واحد لو solide مثلا واحد الجسم مثلا عنده شكل هندسي او ما عندوش شكل هندسي كما شفنا في التروازيام اني كوليج جسم خادع هو في توازن خاضع لقوتين. شنو هما الشروط اللي خصو يكون عندهم؟ نفس خط تأثير، يعني لاكس ولا لاكس دابليكاسيون خصو يكون عنده هو لو ميم، وخصو يكون عنده منحيان متعاكسان ويكون عنده نفس الشدة. إلا اختل شرط من هاد الشروط هادو ما كيبقاش اون équilibre. Donc pour avoir un corps en équilibre sous l'effet ديال deux forces, on doit avoir même axe d'application, là axe d'action, deux sens opposés et même intensité. Donc force الأولى كتكون نحو الأعلى والفورس الثانية نحو الأسفل. le point d'application ديالهم l'axe d'application كيدوز من هاد لي دو بوين d'application كيدوز من لو بوين الاولى والثانيه. الا كان هاد اف هنايا كان في الجهه الاخرى مثلا ينطلق من هنايا، دونك هاد الجسم هذا ما يبقاش في توازن. دونك دو زيليف غيشدوا واحد الحبل. دونك الا كانت القوه ديال اليد ديال الطرف الاول اقوى من القوه ديال اليد الطرف الثاني، دونك التلميذ الاول غيكون عنده لا بريوريتي باش يجر داك الحبل، وهنايا الجسم ما يكونش فيه توازن. خاص لا فورس ديال اليد الاولى تكون بحال الفورس ديال اليد الثانيه. ولا شدينا اليدين بجوج والحبل غنشوفوا ان اليد الاولى كدوز مع الحبل وكدوز مع اليد الثانيه. دونك اليد والحبل واليد الثانيه في استقامه واحده، دونك كيدوز منهم نفس لاكس دابليكاسيون. دونك هنايا كنقولوا ان لا سوم فيكتوريال دي دو فورس نول. علاش؟ لانه عندنا F1 وعندنا العكس ديال F2. دونك F1 هي ناقص ديال F2. الوغ F1 كتساوي ناقص F2، سافو دير الا شدينا هاد F2 وجبناها الجهه الاخرى فين كاين F1 غتولي F1 زائد F2 وغتعطينا F1 زائد F2 كتساوي 0. دونك لي دو فورس اون لا ميم ligne d'application, la limite d'action. Donc بما F1 كما قلنا F1 كتساوي ناقص F2، ça veut dire F2 اللي جبناها لهنايا غتولي F1 زائد F2 est égal à 0 est égal à la vecteur nul. La tension ou la force exercée par un ressort T. Donc هنا مثلا عندنا واحد لو رسور ما معلق فيه حتى شي حاجه. دونك الطول ديال هاد لو رسور هو L0. اللحظه اللي غنعلقوا فيه واحد الكتله معلمه غيولي الطونسيون ال ما يبقاش ال زيرو، غيتزاد بواحد شويه. هذيك الشويه هو دلتا ال، وهاد دلتا ال هو الفرق في الطول، يعني ال ناقص ال زيرو دلتا ال est égal à l moins l zéro. Donc si on veut savoir les forces appliquées par appliquées sur le poids هذا الجسم اللي عنده واحد الكتله معينه، دونك دائما هذا الجسم هذا كناخذوا له المركز الثقل لو سونتر دو غرافيتي، يعني كيكون من ينطلق من لهنايا ومن هنا لهنا، وكناخذوا سونتر دو غرافيتي وكنهبطوا نحو الاسفل. دائما لو بوا كيكون نحو الاسفل. و بوين دابليكاسيون ديال لو ريسور مع الجسم اس مثلا هو التي، هو هاد البلاصه هادي فين كينطلق الطي كينطلق نحو الاعلى. علاش نحو الاعلى؟ لان لو غوسور كيحاول انه يطلع ليا داك الجسم ما يهبطوش. ونديرو اون بروبوزيسيون، الا مشينا حتى قطعنا داك الجسم
هاد لو ريسور شنو غيوقع للجسم؟ الجسم غيهبط نحو الاسفل، يعني لو بوا توجور كيطلع نحو الاسفل، وبما ان الجسم ما طاحش يعني لو ريسور طلع الجسم نحو الاعلى. دونك لا طونسيون دو فيل en haut ou le poids du corps en bas. دونك هنا كنقولوا انه L0 سي لا لونغور ديال لو ريسور، و L هو لا لونغور فينال دو ريسور، و دلتا L هو الفرق كنسميوه allongement. On étudie un système constitué d'un ressort quand lui est accroché une masse M. Après, la masse M est en équilibre. يعني هي في توازن، يعني ما طاحتش، بما انها ما طاحتش يعني en équilibre. Sous l'action de deux forces اللي هما P le poids ديال لو ريسور و T la tension du fil. هنا ما عندناش جوج ديال لي زوتر بوا، جوج ديال لي زوتر فورس اللي هما F force ديال بوسي، وعندنا R force de frottement. هنا ما كاينش هاد لي دو فورس، دونك عندنا seulement P et T. Les deux forces se composent donc عندنا P كنعرفوا ان P plus T est égal à 0, ça veut dire P est égal à moins T. ça veut dire هنا نعوضوا P لا غولاسيون ديالها اللي هي معروفه هي M فوا G. الوغ من كنحيد الاسهم لي فيكتور، اللحظه اللي كنحيد لي فيكتور كنحيد لا سين. الا كانت فيكتور وكانت هنا سين نيجاتيف كتولي بوزيتيف، الا كانت بوزيتيف كتولي نيجاتيف، بحال غنديروا المنظم ديال المتجهه. دونك T est égal à moins P, donc T son vecteur est égal à M fois G لأن P هي M fois G. Une expérience en accrochant successivement différentes masses marquées M بواحد le ressort, puis on mesure la masse pour chaque cas. المرة الأولى غنحطوا واحد لا ماس في لو ريسور وغنشوفوا لا لونجومون شحال ولا، وغنديروا لا ماس الثانيه وغنشوفوا لا لونجومون شحال ولا، وغنديروا لا ماس الثالثه اي اتسيتيرا، et on va dessiner واحد لا كورب. votre attention sur la qualité ديال le ressort. c'est pas toujours la qualité ديال le ressort et se rassemble. كيكون عندنا بعض المرات le ressort en fer ou la ressort en plastique ou la ressort en aluminium ou la ressort dans un métal quelconque. Les ressorts jamais كيكونوا بحال. ça veut dire الصلابه ديالهم واحد لا ريجيديتي ديالهم ولا القصوحيه ديالهم كتختلف، كنسميوها لا ريجيديتي اللي هي ك، حنا نشوفوها باغ لا سويت. دونك حنا درنا لا ماس الاولى ودرنا الطول والتي ودرنا تي هي ام جي، ودرنا لا ماس الثانيه والثالثه شنو غنلقاو في الاخير؟ غنلقاو وكنعرفوا ان جي الا عطاوها لكم في الامتحان مزيان راه كيقول لكم 9.8، ما عطاوها لكمش غديروا 10. دونك ça sera mieux انكم ديروا 9.8. 9.8 هي نورمالمون elle est plus exacte، mais الا تنسات لكم vous pouvez remplacer G avec 10. وكنحصلوا على واحد لا كورب اللي هي كتمر من اصل المعلم مستقيميه. الا ما كانش مستقيميه وكتمر من اصل المعلم هذا يعني انه ما كاينش اون équilibre. Donc la représentation graphique des variations de la tension T en fonction de l'allongement delta T c'est quoi؟ هو دالة مستقيمية تمر من أصل المعلم. دائما هو دلتا T كنديرو دلتا T en fonction du tension. La conclusion qu'on peut conclure ici, la représentation graphique des variations de T en fonction de delta T est une droite passant par le centre. Et on déduit que la valeur de tension du ressort est proportionnelle à l'allongement. يعني كاين واحد الكوريلاسيون ما بين التنسيون دو رessort و l'allongement. كل ما كانت l'allongement كبير كيتغير لو تنسيون دو ressort. وهذا اللي كنسميوه ك هي لا كونستانت دو ريدور ولا ريجيديتي دو ressort، يعني الصلابه، يعني المدى ديال التحمل ديال هاد لو ressort داك لو بوا. كاين لي ريسور اللي كيكونوا تري ريجيد سي با فاسيل باش تغالونجي هذاك لو ريسور، وكاين ان ريسور اللي هو مثلا اون بلاستيك ممكن تغالونجيه فاسيلمون. وهنا كنخرجوا بواحد لا غولاسيون اللي كتقول لك انه لالونجمون لا طونسيون دي فيل est égale à K fois delta L.
K هو l'allongement toujours كيكون معطيه في التمارين. اي l'allongement غتحسبوه كيكون ديجا في واحد لا فيغور غتحسبوا. دونك كنعرفوا انه شفنا في الدرس اللي فات والدروس اللي فات ان بي est égal à m fois g. هاد المره انا غنشوفوا t est égal à k دلتا l وشفنا انه r يعني في جسم في احتكاك انه r كتساوي مثلا n يعني المتجهه المنظميه rn au carré plus rf au carré ديال الفروتمون. دابا شفنا انه T est égal à K fois delta L. Bien, le tension c'est en newton, le delta L en mètres وكيبقى لنا delta وكيبقى لنا K هو newton par mètre. Bien. En passant par la suite, l'unité de K il y a un système international il y a newton par mètre. Ou pour calculer K donc كنستعملوا la relation يعني نورمالمون كا قلنا كتكون معطيه في جميع التمارين وكنحسبوا لا طونسيون ولا لا طونسيون ديال الغوسور ولا ديال لو فيل. دونك ندوزو لا بوسي دارشيميد يعني قانون دافعه ارخميدس يعني اون arabe. هي اف بوسي ça veut dire pousser quelqu'un ça veut dire كندفعو يعني القوه اللي كندفعو بها هي لا فورس يعني دو بوسي كنسميوها اف. مثلا قوة ديال دفع الرياح واحد الشراع كندفعوه بواحد القوة اف. القوة ديال مثلا المحرك كيدفع لينا السيارة كيدفعها لينا بواحد القوة اف. هنايا لو بوسي دارشيميد هو عنده قوة اف اللي كتدفع لينا يعني المياه إلى خارج الإناء. La mise en évidence de la poussée d'Archimède. Lorsqu'on plonge une balle depuis pont دون لو يعني هاد الحاله هادي راه معروفه ملي كتكون مثلا في الحمام وكتبغي دير يدك في واحد السطل هذيك اين فوا كتخشي يدك في السطل ولكن كيكون السطل بلان دو كيخرج داك الماء. دونك هذاك الماء اللي لا كونتيتي ديال الماء اللي يخرج هو داك لو فوليوم ديال بوسي d'Archimède. Donc ceci monte à la surface. Cette observation explique par l'existence d'une force exercée par l'eau sur la balle. Cette force s'appelle poussée Archimède. نشوفوا une expérience ناخذوا واحد لو ريسيبيون ونديروا فيه شويه ديال الماء. ابري عندنا هاد لاصوتي هذه هي فين غيخرج الماء. دونك لا كونتيتي اللي خرج هو لو فوليوم اللي غنخدموا به البوسي دارشيميد. ابري كنديروا واحد لو غوسور فيه واحد الكتله واحد اون ماس بوزي. هذه الحاله الاولى يكون عندنا واحد لو دينامومتر. اين فوا كتدخل داك لو بوا في لو ريسيبيون دونك لو دينامومتر كيميزورينا واحد لا فورس ديال بوسي دارشيميد يعني القوه ديال الدفع. الوغ شنو غيوقع لينا هنايا باغ لا سويت اون فا ايميرجي هاد ليليمون في المره الاولى اون فا ايميرجي هاد ليليمون باغ لا سويت اون فا ايميرجي لو ريست ديال ليليمون. qu'est-ce qu'on va faire on va émerger on va calculer plutôt la tension. في هاد الحاله لا طونسيون راه مازال ما درنا حتى شي حاجه يعني لا طونسيون نورمال. une fois je vais émerger هاد ليليمون كتولي لنا طونسيون تبدل الى T2 غنزيدو émerger une encore une fois وغنحصلوا على طونسيون T3. Clair? Donc on va commencer une définition. La poussée d'Archimède est la force que subit un corps plongé en toute une partie dans un fluide, liquide ou bien gaz, soumis à champ de gravité qui est symbolisé par F. Donc il y a la force d'elle le pousser. Après, les caractéristiques de la poussée d'Archimède. On a trois caractéristiques les romains plutôt quatre. هو لا ميم كيف ما شفنا العام اللي فات نقطة التأثير بوان دابليكاسيون وهي النقطة اللي كتكون ما بين الجسم و لو غوسور. تقدر تسميها A ولا B ولا C ولا D اللي كان هو لو سونتر دو بوا دو ليكيد ديبلاسي. وحنا اللي غنشوفوه دابا
كندوزو droit d'application ولا droit d'action. هو هذاك لا droit اللي كتكون ديما عموديه وكدوزنا من هاد النقطه، الا ما دوزتيهاش من النقطه كتعتبر غلط. donc droit d'application la droit d'action et le vertical passant par le centre de poussée d'Archimède. le sens هو انه اللحظه اللي غدير فيها هذاك الدينامومتر وغتحطو tu vas l'émerger dans un récipient. شنو كيدور؟ دونك يكون لو سونس دو با فيغ لو هو. هذاك الماء كيحاول يطلع ليا داك لوبجي، بحال لو فيت انه كدير ان باطو في لا مير. علاش الباطو ما كيهبطش؟ حيت هذيك لا بوسي ديال لو يبوس لو باطو اون هو. دائما في البوسي دارشيميد يعني لو سونس كيكون ديما من لو با فيغ لو هو. et l'intensité mesurée par le poids du fluide déplacé. Bien, حنا نشوفوا دابا واحد اللي هو بي، نورمالمون كنعرفوا بي ايت ايكال اف وكنعرفوا الريزولتا ديال ولا لا غولاسيون ديال بي. دونك هنا شنو كاين واحد الحالات، جوج حالات اللي كيكون فيهم اخطاء. اللحظه اللي لو غيكون ايميرجي توتالمون، هاد ليليمون هذا غيكون ايميرجي توتالمون. دونك هنا باش نديرو centre d'inertie ولا centre de gravité كناخذوه من الراس الاول الى الراس الثاني، وكنديروه من الراس الثالث الى الراس الرابع. دونك كنديروا هنا واحد الخط هنايا والخط هنايا، والمنتصف ديالو هو كيكون هو لو سونتر دو غرافيتي. من تمايا بي كتكون نحو الاسفل، و اف او لا تي كتكون نحو الاعلى. دونك هنايا سونتر دو غرافيتي بي كيكون نحو الاسفل و تي نحو الاعلى. في الحاله اللي غيكون فيها لو ريسيبيون وهذاك ليليمون ني با ايميرجي توتالمون، بحال هاد الحاله هادي كنسميوه ايميرجي بارسيالمون. هنا اللحظه ما عندكش الحق دير لي من هنايا لهنايا ومن هنا لهنا، نو كنديروه من لا بارتي اللي كيكون فيها الماء حتى لتحت، ومن البارتي اللي كيكون فيها على سيرفاس دو لو لتحت كيكون على هذا الشكل هذا. دونك الا درتيه من الفوق يعني راك ما فاهمش الدرس، سو كيفي كتعتبر جواب غلط. هنايا لا ميم شوز، بي كتكون نحو الاسفل و تي كتكون نحو الاعلى. دونك هنايا لو كور الي ايميرجي بارسيالمون. كلير؟ سوا لو فوليوم في هو لو فوليوم دو ليكيد ديبلاسي كنسميوه غو، وشفناه في البريمير اني كوليج. لا ماس فوليميك هي لا ماس هو لو رابور ديال لا ماس سور لو فوليوم. لا ماس كتكون ديجا دوني، ولو فوليوم على حسب اي شكل عطاولنا كناخدو لو فوليوم نورمال. لو فوليوم ديال مثلا كره هو 4/3 بي ار على بيسونس 3، وعندنا لو فوليوم ديال الكوب هو ا على بيسونس 3، وعندنا الفوليوم ديال الباراليلبيبيد هو الطول في العرض في الارتفاع. دونك هادو كامل سون دي فوليوم، سولمون نحطو لا فالور ديالهم في يعني في التمرين ديالنا وكيكون الامور سهله. اي دونك عندنا لا ماس هي رو فوا في. حنا بغينا لا ماس فوليميك، بليتو بغينا لا ماس. هنا في هاد الحاله قلنا عندنا رو هي ام سور في، دونك لا ماس هي رو فوا في. الوغ هنا الا كان لو فلويد اي دو لو راه معروفه لو كتكون 1 غرام بار ديسيمتر كوب، معروف لو روندومون ولا لا ماس فوليميك ديال لو معروفه هي واحد. الا كانت شي حاجه اخرى راه يعطيوها لكم في التمرين، ولكن الا قال لك لو راه سي با فورسيمون انه يعطيك ان رو كتساوي 1 غرام باغ ديسيمتر كوب. دونك خصها تكون محفوظه ومعروفه، بحال البريسيون اتموسفيريك معروف في الجو هو واحد اتموسفير. دونك خصكم تكونوا عارفينها. هنا شنو كنديروا؟ كنعوضوا فقط الفوليوم. عندنا ام كتساوي رو فوا في، وعندنا بي كتساوي ام فوا جي. شنو كنديروا؟ كنعوضوا ام برو فوا في، رو فوا في، رو دوني في خصك تحسبها على حسب الشكل اللي عطاك، والجي هي 10 نيوتن باغ كيلوغرام او لا
ولا 9.8 المهم اللي كانت غتكون صحيحه. هنايا كندوزو لاخر غولاسيون. كنعرفوا انه بي كتساوي اف، دونك اف كتساوي رو فوا في فوا جي. هذه هي لا غولاسيون ديال البوسي دارشيميد. اف كتكون اون نيوتن، رو غرام باغ متر كوب ولا باغ ديسيمتر كوب، او لا لو فوليوم هو لوبجي ايميرجي كيكون لوبجي تعرف لو فوليوم ديالو كيف ما كيلكو سوا اكس. اي فوالا جي كتكون اون نيوتن باغ كيلوغرام. فوالا جو vous souhaite بون شونس. اللي عنده دي كيسيون n'hésitez pas à me demander في لي كومونتير. تسناو اون سيري اللي غنديرو فيها لو تريتمون ديال هاد لي دو كور اللي درناهم dernièrement pour vous bien préparer dans le contrôle continu. Je vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.